اللي كيستعملوا التيت العادي وكيستعملوا التيت اللي كيدخل ديال برا او التيت اللي كيكون بيريمي في التاريخ ديالو. شوف اش كيدير لا ماشين سامسونج ولا عدد ماشين الافي كيما يكون النوع ديالهم. شوف معايا اش كيدير. نهزو هذا. علاش كتقول لي لا ماشين دوزت عندي واحد الوقت ومن بعد تهرس لها الكروازي. الكروازي علاش كيتهرس؟ لان ملي كنديروا التيت كيكون تيت غير صالح ومن بعد كيجي كيتكبد لنا على هاد البلايص هادو اللي هما هادو. شوف معايا هنا. ومن بعد كيسبب لنا المشاكل في هاد الكروازي اللي هو هذا. من بعد كيطردق. شوف معايا انا غنهز هذا. لا كيفاش تهرس. هذه سامسونج ديال 9 كيلو فيها هاد البروبليم اللي هو هذا. شوف معايا التيت اللي كيفاش داير معايا هنا. شوف معايا هذا اللي بغا يتهلا في لا ماشين ديالو هو يدير ليكيد سائل اللي كيدير هذا.